فويس تشينجر. الابلكيشن ده بيغير الصوت لأي صوت احنا عايزينه أو نختارهم من الأصوات المتوفرة. أو أحيانا عايز نسجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن ابلكيشن فويس تشينجر. الابلكيشن ده بيغير الصوت لأصوات مختلفة بتستخدم في أنت عايز أغير الصوت بعد كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الابلكيشن. الصوت ده أشهر صوت سمعناه قبل كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الابلكيشن فويس تشينجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الابلكيشن فويس تشينجر. ده الاجتماعات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الابلكيشن فويس تشينجر. الابلكيشن ده بيغير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الابلكيشن فويس تشينجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم عن الابلكيشن فويس تشينجر. جيفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لينك الابلكيشن هيكون في الديسكربشن تحت اللي عايز يحمله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.